تخيل معايا مدينة في الشينوا برد من افران بزاف، كيجي ليها 3.65 مليون زائر، يعني تقريبا قد السكان ديال كازا كاملين. الناس كيجمعوا تما كل عام من شهر 12 حتى شهر 2 باش يشوفوا هاد ال parc مزاوب كامل غير من الثلج، بحال داكشي اللي كنشوفوا في فيلم Frozen ديال ديزني. وفي الليل هاد البلاصة تجولي بحال شي حلم ساحر بالاضواء اللي فيها. تما تقدر تزرق في زرقاء ديال الثلج دوها 500 متر، ركب بيكالا فوق الثلج، شطح بالديسكو ثلج، تفاج غروب، وكاع طلع في نعورة ولا برج. ولكن اللي كيصدم زوار بصح هو كيفاش هاد المدينة توجل هاد الشيء. كان subway اللي كيدي نيشان عالم ثلج وجليد، وكراسي ديالهم سخونين، شارع رئيسي، ارضية مضبب زرق، كان شوفاج، بلايص فين تخلي valise ديالك بامان وبلا فلوس، وكاع معلومة اللي كتحتاج سياح. زوار ضربوا ديروا ليهم قامه فوق كنيسه، داروا بغاو رجعوا الثلج يكون cute، رجعوا غليظ وظريف، بغاو منظر وطوبيس ديسكو حتى هما زادوه. الا بغيتي تمشي حاول تبعد على week-end وراس عام شينوي. ticket تكدي تقريبا 400 درهم مغربية في الانترنت. الا كنتي مولف جو ديال كازا بحالي، زيارة غادي يجي واعره، ولكن سكنه تما صعيبة بزاف حيت برد تما كيقرص نيت.